السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير يا رب. وانتم كتشوفوا لا فيديو ديالي اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم ستر ديال الدجاج بواحد الطريقه كيجي رائع وكيجي بنين. نتمنى ان شاء الله تجربوه. اللي غادي نستعمل، غادي عندي هنايا واحد الحامضه، وغادي نستعمل كذلك دقيق الفورص شويه، وغادي نستعمل كذلك واحد البصله اللي شلطتها على هذا الشكل هذا، وغادي نستعمل كذلك ستر ديال الدجاج. بالنسبه لستر ديال الدجاج انا درتها نهار كميه قليله، يمكن لكم تزيدوا نتوما على حساب افراد العائله اللي عندكم في الدار. صافي هادو هما المكونات. دابا ان شاء الله اول حاجه غادي نديرها، غادي ناخذ هذا الستر هذا، غادي نقطعو كاع قطع صغيره ونتلاقى معكم. صافي هنايا بعد ما قطعت الدجاج على هذا الشكل هذا، صافي هنايا غادي نديرو في الطحين. غادي نحاول نخلطو مزيان مع هاد الدقيق الفورس هذا. هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش. صافي بعد ما خلطتو هانتوما كتشوفوا مزيان مزيان. دابا ان شاء الله غادي ندوز ناخذ واحد المقلاة، غادي ندير فيها هذيك البصيله اللي شلطتها، وغادي نضيف ليها كذلك الزيت الزيتون. صافي وغادي نشعل عليها وغادي نخليها تشحر مزيان ونتلاقى معكم. هنا غادي ندوز ناخذ حامضه، غادي نحك ليها قشور ديالها. صافي من بعد ما حكيتهم، من بعد غادي نعصر هاد الحامضه هادي، غادي نعصرها كامله وغادي نخليهم على جنب. من بعد غادي نضيفهم مع المكونات الاخرين. صافي هنا البصله ديالي بعد ما تشلضات هانتوما عفوا بعد ما تشحرات هانتوما كتشوفوا معايا. دابا ان شاء الله غادي ندوز نضيف ليها هذاك الدجاج. صافي من بعد ما ضفتو غادي نضيف ليها قشور ديال حامضه، وغنضيف كذلك عصير اللي عصرته قبيله، هذيك الحامضه نيت. اللي ما كيبغيش بزاف الحامض يمكن له ما يدير هذه الكميه هذه كامله ينقصوا. صافي ومن بعد غادي نضيف واحد الكاس ديال الماء عادي، وغنضيف شويه البزار وشويه ديال الملحه. صافي غادي نخلطهم شويه وعاد ندوز باش نضيف الماء ونخليه يطيب على خاطره. دائما نضيفوه من الجنب على هذا الشكل هذا. صافي غادي نخليه دابا نغطيه وغادي نخليه يطيب. مره مره نبقاو نحركوه باش ما يلصقش لينا الدجاج حيت عندنا الدقيق. صدقوني هاد الطريقه هذه راه كيجي الدجاج فيه واحد البنه ديال الحامض كيجي رائع. دابا غادي نغطيه يطيب ونتلاقى معكم ان شاء الله. صافي هنا من بعد ما طاب غادي نبقى نحرك فيه على هذا الشكل هذا حتى كينشف ليا شويه، وكنقدموا لكم على هذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه، راه كيجي رائع. ومازال انا خليته ينشف مازال شويه. ممكن لكم نتوما ما تخليوش ينشف بزاف باش كيجي معلك وكيجي فيه بحال الا فيه بحال لاصوص، كيجي رائع تجي فيه واحد البنه ديال الحامض. نتمنى ان شاء الله هاد الطريقه تجربوها وغادي تنال الاعجاب ديالكم. وصافي كان هذا هو النهايه ديال الفيديو ديالي اليوم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وما تنساوش دائما تشجعني بلي لايكات ديالكم وكذلك تشتركوا في القناه ديالي. وكنقول لكم باي باي عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.